حافظة اها هذا ايوه مال ايش عن ايش؟ عماني وافتخر بني عماني. حافظ عماني وافتخرني عماني؟ يلا سمعيني شيء منها. أحبك يا بعد كل الأماني، يا دار العزة وتاجي وكياني، يكفيني في خلاق الأصلي وافتخر بأني عماني، يكفيني في خلاق الأصلي عماني وافتخر بأني عماني، عماني وافتخر جدا بأني عماني والعماني شي ثاني، وإذا تبغى الدليل بيك واسمع قصيدي وقول صح الله لساني، أنا من دار قابوس المعظم سليل ما يفخر بي زماني. الله. أنا من دار قابوس المفدى، وريت العز والعليا مكاني، ولدنا من بطن واحد ومقده تعدى مرحلة جدي وفلاني، ولدنا من بطن واحد واسمع عمان أرض المروة والتفاني، عمان عمان أرض التسامع وأرض العلم وإعزاز المعاني، عمان أرض الأوائل دوم أول بلاد العمر ما قاد ثاني، وإذا للطيب موطن فأنا أبصم لأن الطيب جنسي تاع عماني، تربينا على مبدأ أساسه بأجل عمان هذا العمر فاني، ومن يغلط عليه بنص كلمة يقص لسانه في 4 ثواني، ومن يغلط عليه بنص كلمة يقص لسانه في 4 ثواني، ولدنا للسيوف رجالنا ننصر، وهالمظلوم والظالم يعاني على صدر السماء، تاريخ حافل حلق فوق تاريخ المباني، لنا أمجاد لنا أمجاد ما تمحى وتشهد تخوم الفرس وبلاد اليوماني، على سيدنا البحار اسم أحمد وبن ماجد وزخرف بن واني، وش أوصف يا بلادي وكيف أوصف والوصفي كل عمري ما كفاني، إذا التاريخ صاحب صوت عالي الوصف عمان لا منك معاني، أنا بس كتبر شطر واحد عماني وفتح يا سلام عليك، صح الله لسانك.